عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من شهوة اليوم. اليوم حلقتنا باش تكون خفيفة puisque سيدي رمضان قريب يوفى، والناس الكل ماذا بها des recettes ساهلين ما ياخذوش برشا وقت في الكوجينة. هذاك علاش باش نبارتاجيو معاكم recette tarte aux fraises. وبالنسبة للمقرونة باش نلقاو معانا شيف عمر الجربي. عسلامة، مرحبا بيك، شنو احوالك؟ الحمد لله. شرفتنا. وبيك، يفضل. اليوم حاجة سهلة خفيفة. دخلنا في تك تك. 10 ايام الاخرانيين تاع التبلفيط. توا. اما انت مش باش تبلفطنا، باش تعطينا حاجة بنينة. هو والدينا. اما سهلة. 10 ايام تاع امي، غدوه كيفاه اللي تلقى مبروك. Voilà. هاي سيدي، ال recette سهلة ياسر، باش نعملوا spaghetti pesto crevettes. شنو باش تسحقوا؟ كروفيت. اي، تفضل. جولدينا، بيستو حاضر. اما باش نعطيكم ال recette سهلة برشا برشا. هذا pignon خذيته من عند الاخت، ثوم، شوية زيت زيتونه. وشوية ملح وفلفل اكحل. ملح، فلفل اكحل وبارميزان. اول حاجة باش نعملوها باش نحطوا crevettes sautées. Hop، باش تحط كان زوز فصوص ثوم ها؟ اي، ça va هكاك باهي. هذوما اللي باش نسوتيو فيهم les crevettes نتاعنا. انا الحقيقة ديما نتفرج فيهم، راهو المقارن اللي تهبط فيهم بنا ويشهي ويشهي ويشهي، ومش normal. اهم حاجه. باهي. نحطوا الجولدينا نتاعنا. Hop، donc هذيك مغرفه نتاع جولدينا وباش تحط معاها شوية زيت زيتونه هكا ولا؟ تو باش نحطوا الثوم كما تفاهمنا، ماهوش برشا. علاش؟ على خاطر ال sauce pesto déjà فيها ثوم. Hop، تو باش تحط les crevettes ها؟ نحطوا ثلاثة كعبات non décortiquées، نحطوا الباقي. Les crevettes ماناش باش نفوتوا 3 minutes. علاش؟ على خاطر من بعد كيف باش نزيدوا الكريم وباش نسوتيوهم باش يزيدوا يطيبوا، puisque ال crevettes ما فيهاش روح، donc فيسا فيسا. ساعتك ساعة. OK. Donc توا حطينا les crevettes نتاعنا، entre-temps تحط المقرونه نتاعك تتسمط، اللي هي en tout et pour tout باش تاخذ 8 minutes، mais احنا باش نخرجوها في ظرف 6 دقائق كاو باش نجموا نسوتيو. واضح. مريقلة؟ OK. قيد قيد سينا. ولكن عندك تليفون سجل. مقيده مقيده. Donc هذه المقرونه. هات علينا مقرونه. باهي، باش نجيو تو نقلبوا كعبتك الكروفيت. صحيح. في الوقت هذايا c'est bon، نجموا نهزوه. ما شاء الله. اهم حاجة عندنا اللي النكهة نتاعها كل مشات في الزيت هذاك، اللي هو تو باش نزيدوه البيستو. تو باش تحط مغرفه. تو باش نحطوا البيستو نتاعنا، تو باش نزيدوا crème liquide نتاعنا. Voilà. تو شوف اللون كيفاش باش يبدا يتبدل، كيفاش باش يبدا يفتح بشوي بشوي. عمر، انت تو عطيتنا كل شيء، اما الريحة والبنه هذه اللي نشم كم نعطيك؟ لازمك تعطيها لنا. اليوم offre. لازمك تعطينا recette ال pesto كيفاش تتخدم. Simple على الاخر. باش ناخذوا الحبق، باش نزيدوه ثوم، زيت زيتون. Après في ال choix نتاع pignon والا noix de cajou والا amande، كل واحد. كل واحد حر. هذيك هي. D'accord، والعمده زاده على هذه. بارميجان. اه oui. بعد ما حطينا الكروفيت نتاعنا، سوتيناها، نحيناها، زدنا البيستو نتاعنا، ومن بعد زدنا ال crème liquide. توا on va assaisonner، ملح، فلفل اكحل فقط. هكا. فقط. ما تحطش شوية كمون حتى شويه؟ ما كمونش عاش اختي، ما كمونش. ما كمونش، دور. والله حلو يا سيدي ها. اي ميلا. Fraîchement moulu. انا تشيشت الملح. الملح au choix، ماذا بينا مش برشا. تو ما بقى كان باش يهز المقرونه ويحطها في مع ال crème liquide. كان توا اللي تعرف. والصعيب ديما عندي انا راه. هاي خويا، يجيني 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 يا غالي. واو يا جماعه، ملا بنا، ايواش. نعملوا ضريبة توا والباقي من بعد. توا باش يحط كعبات الكروفيت. صحيت، يرحم والديك. حسيلو يا جماعة، مقرونة سهلة ماهلة تحضر في 5 دقائق، مش كما قال هو 15 دقيقة. راه بالحق tellement سهلة. الوقت اللي باش يعمر، الوقت اللي باش تطيب فيه المقرونة هو déjà حضر الكروفيت وعمل الصوص وأموره واضحة. والله برافو عليك يا عمر. أيوة، هبك هبك هبك، يا لله على البنة، بنة وفيحة وريحة. Donc نزينو كعبات الكروفيت. باهي، هذه حضرت. لا، مازال. توا ندخلوا في الصحيح. توا باش ندخلوا في البنة. Hop، très bien. هذا سلف من عندك. هذا سلف شوية البندق، حتى ال noix يمشي زايدة. كل مش كل شيء يمشي، اي حاجة تقرمش تمشي. هذاك اللي قبلك فسرته لي، شنو اسمه؟ اه، ال baie de riz. لا عاد ما نجموش نحطوه هنايا baie de riz، ما نجموش. Information اليوم. ما نجموش نحطوه هنايا. يا لله يا لله يا لله، تي زايد، حصيلو زايد زايد معاك. بالحق يا جماعه، même pas 5 دقائق المقرونه حضرت، الكروفيت. دقائق؟ 17 دقيقه، عروقاتي شرتله وانت فين 5 دقائق؟ والله. مين يغلي؟ قعد 6 وحده. 5 دقائق. ما فقديش طيب لنا. لا لا، انا مازلت، انا طب خسر معايا اليوم. قد راني. لا لا، سهل. يصلح رايك، هاي سيدي. donc هاي. recette ك حاضره، امورك منظمه. يعطيك الصحة. هذوما تكملوا بها ال10 الاواخر تاع رمضان. ماذا بكم كل يوم تعملوها، juste بدلوا الصوص، مرة حمراء، مرة خضراء، مرة بيضاء، اسهل حاجة الحقيقه. donc باش نحطوا هذايا على جنب ونتعداو نحضروا tarte aux fraises. لعبة عمر في المقرونة وفات، توا الجو الكل عندي أنا باش نعلمك كيفاش تعمل tarte، حتى لو كان احنا باش نخدموا بال pâte brisée حاضرة، اما فما des techniques باش نوريهم لك باش تبدا ال fond de tarte نتاعك تبدا واقفه، شاده روحها، مش اللي انت تدخلها ال four وهي تطيح الكل. صحيح. ايوا، توا ركز معايا. مركز. اول حاجة باش ناخذوا ال crème pâtissière نتاعنا نطيبوها، وهذه باش نخليها عندك خاطر سهلة على الاخر، باش تحط كل شيء مع بعضه. اللي هو؟ اللي هو عندنا ال crème dessert Vanoise goût vanille، عندنا الحليب والسكر. انا خليني نحل الباكو نتاع ال pâte brisée اللي هو déjà ساهل باش نلقاوهم حاضرين. هذه معناتها هي مقصوصة déjà وانت حاضره direct، صحي، direct تاخذ ال pâte نتاعك وتحطها في ال moule وتبدا هكا تخدم فيها بشوي بشوي. وعمر كمل وصعيبه، شنو هي الصعب اللي عندك انت؟ ما تنقول لك عاد شنو الصعب. انا زدت 500 مليلتر حليب، d'accord، والسكر ذي قداش تو؟ حط 3 مغارف كيما قالوا لك بالضبط. خليني ناخذ انا السكينه، hop، باش ننظموا هكا. واحدة. هوبا. اثنين، ثلاثة. هو توا من المفروض ان ندخلوا ال pâte نتاعنا تبرد في ال congélateur نص ساعه. شد روحك. باش تشد روحها، صحيت. من بعد نخرجوها باش نعبيوها بالحمص والا باللوبيا بالطريقة هذه باش ما تطلعش هكا، باش ما تتنفخش وباش الكعب ال tarte ما تطيحش، تبدا اللي مقسومة توصل حتى لهنا. هذيك l'astuce نتاعها انكم تخليو ال pâte brisée تبرد مليح مليح ومن بعد دخلوها تيب وهي بارده. وقداش الحرارة؟ الحرارة باش تقعد تطيب 20 دقيقة على 170 درجه. اي هكا هو عاد حطها تطيب هذيك. لا، عندي فاز، انا نكمل هذه astuce. astuce، اي قل لي، ظهري باش نكمل نعمل façonnage. 58 تدويره هيك. الطلاسم. انا تو نواصل في نفس الحركه. ما اسمع، رد بالك، راك كان تبدل الاتجاه نتاع الفويره وتنجم تميز. بالك وليت واحد. رد بالك، راني قلت لكم بعد اي حاجة راه ما نمشي معناتها في دوره المونجيلا. فيا انا. في دوره المونجيلا. في دوره المونجيلا، رد بالك تدور. اسمعوني يا جماعه، هو الباكو يعمل لكم 6 كعبات حتى اكثر، خاطر ك déchets اللي يهبط من ال pâte تنجموا هذاك تعاودوا تعملوا به كعبه ولا اثنين اخرين. انا باش نكتفي كان بهذوما خاطر عندي الحاضر، باش ما نعطلش سي عمر خاطر عنده ما يعمل، قال لك مزروب. توا سهلة على الاخر الحكايه، باش نكمل نعبيهم بالحمص ومن المفروض ندخلهم ال congélateur نص ساعه، نخليهم يبردوا ومن بعد direct نحطهم يتيبوا 20 دقيقة على 170 درجه. سيسينا، راني خلطت 129. مازلت. مازلت ماهيش عاقده بالكدا، نستناها. زيد. نزيد. انوي انوي انها باش تعقد. لا، النية موجودة. النية موجودة، امور كريمة، ما يقدرش الراجل. والله العظيم ندوخ، هاي سيدي. صحيح، تصب لنا كالكريم. لا امور. اش قولك انت؟ توا وهي سخونة باش نزيدوها 2 مغارف كبار نتاع جولدينا، ما يقارب 50 جرام. كل واحد يكمل خدمته معنا، من فضلك، من فضلك. تفضل، والله عندك. هذه واحدة. اي. بسم الله. رد بكرة تكسرها. تخافش، علاش؟ كل شيء مدروس. مدروس مدروس. هاي باهي، ومن بعد باش نحرك؟ بنفس ال fouet خلطها. شنو هي l'astuce الزيادة نتاع الجولدينا بعد الواحد؟ الكريمه، باهي، بعد ما تطيب الكريمه. بعد ما طابت. نحطوا 2 مغارف كبار ولا ما يقارب 50 جرام من الجولدينا باش تقعد ال texture نتاع ال crème onctueuse اكثر. بربي تفرج texture. شو اللمعة؟ وليت تعمل هكا بيديك. هي اللمعة انت، والله انا خاطيني وربي خاطيني. باهي. donc هذه تقعد هكا، خليوها تبرد قداش وقت؟ هذه نخليوها تبرد نصيف ساعة. نصيف ساعة. صحيح. ايا سيدي عمر، الكعبات هذوما حضروا، طابوا، سهلة على الاخر. انت الكريمة نتاعك هذيك بردت، امورها واضحه. فرغوهم. صحيت، كعبات الحمص نفرغوهم. توا نجموا بمغرفه والا poche. poche، اي. صحيت. ولا الاخر هذاك كليم، عرفتوا هكا يبدا هكا عامل entonnoir. entonnoir، في فازة يهبط وتقص عليه. تفلم عليا، عندي منه. والله عندي منه. لا. عندي ثلاث. باش نعطيك تصب لي. باهي، ما نعبيوش. اي، قل لي عاد، اعطيني astuce، علاش ما عبيتش على الاخر؟ باش كي نحط كعبات ال fraises ما هي. قول لي على ال décoration. صحيت، باهي. هات عليك. هاي عبي لي الكعبة هذيك وخليني انا نبدا نزين. C'est bon هكا؟ اي، très bien، مريقله مريقله. Sûr، très bien. Bon، عمر، انا هنايا راهو عندي fraise، عندي فرامبواز، اي fruits rouges يحبوا ينجموا يستعملوها، معني مش بالضرورة كان fraise، حتى banane، kiwi، اي غله. باهي، قصوهم هكايا باش نبدا نزين. بسم الله، هكا تحط كيما جايره هكا. مانيش مقتنع بالزينه نتاعك. مش مقتنع؟ ها باش نعطيك كعبه زينها انت. أبا. Ah oui، ها باش نعطيك. الله. زينها، شخشخها انت على تندم راك. لا لا، ما ندمش. OK. وزيد ما لازمناش نصعبوا على اللي باش يتفرج، خاطر باش يعاودوها ال recette راه. Bien sûr، في باش يعاودوها، كان في بالك، وفما مليون كامل الربح اللي باش يعاود ال recette. نعاودها انا كي نروح نسير. Oui. لا، بعثها كل كاز. ليه عاد؟ ابعثها البنواز، ابعثها لجولدينا، شو ابعث لي لينا، شو نعمل بها؟ نجيو هنا، عندي شوية pistache، بنة. بنة ال pistache، ها. الالوان الالوان. الوان هاي، الاخضر يعطي خاطر. باش نخلي لك توا اللي كنتي باش تتفضل وتكمل لي ثلاثة كعبات. بارك الله هذوما فيك. فما 4 ملايين كاملين يا جماعه، وقت اللي تعاودوا اي recette من شهوة اليوم وتبارتاجيوها معنا sur compte انستغرام فانواز والا جولدينا، تنجموا تدخلوا في ال tirage au sort وتربحوا 4 ملايين كاملين. معناتها يعاودوا recette مالحة ولا حلوه؟ صحيت. مالحه. Les recettes الكل راهو نتاع شهوة اليوم، اي recette نتاع شهوة اليوم تنجموا تعاودوها. هذا من البركة تاخذه؟ من البركه، اي، ذوق 24 هذاك. هذا. نحطوا شوية pistache. خليت لك البركة باش تشيخنا اليوم. ما شاء الله، دخلت تهورت. تهورت تهورت، و bien sûr الكعبات المزيانين نتاعي انا والكعبات اللي يا هو يزي بلا مزيانين، هذا تو اشتقت بيه، كنت تستعمل فيه انت، ما مديتوليش، يزي بلا. لا والله لا، شو ظاهرة راه ظاهرة، ما فيهاش حتى مناقشة، لا. طالعة الفوق. لا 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 لا، انت هكاك. Un équilibre. لا لا، ما فهمناش. Les plats نتاعنا حضروا، توا وقيت باش نذوقوا. انا شوفوا شو محضرة يا جماعه. اول حاجة باش نبدا امان امان، خليني عايشك، هوبا، نحب نذوق، لحظه. نعرف مش بالساسة تاكل حاجات بنان هكا. صحيح، واو على البنه. هذا هو. استنى تكمل. هذا هو، هذا هو اللي انا نتفرج فيه، اللي نتفرج فيه. انت باش انا نذوق من بعد. صحيت. تو باش نذوق، تو نذوق اللي زينتها انا، ما يسالش. اه باهي، نذوق اللي زينتها انت، اعطيني رايك. ها حاجة اللي عجبتني، ما فماش المطعم تاع الثوم القوي، وتذوقوا في البيستو، تذوق في الكروفيت وكل شيء قد قد، كل شيء مريقل يا جماعه. صديقي ولا تفضل. بالله؟ والله مش حلوه، نحب حاجاتك. Voilà، très bien. البنة ما شاء الله، المنظر ما شاء الله، كل شيء مريقل، donc احنا علينا ب les recettes وانتم عليكم باش تعاودوهم وتجربوهم وتبارتاجيوهم معنا في story. ما تنساوش باش تاجيو compte انستغرام فانواز، compte انستغرام جولدينا، خاطر فما 4 bons d'achat للربح قيمتهم مليون. الحلقة متاع اليوم وفات، وان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. توا بقى لي باش نقول لكم تستناونا في الحلقة الاخرى من شهوة اليوم، وباش تكون فما مفاجاة كبيره. وقتاش هذه قدرة؟ هذه قبل العيد ب3 4 ايام. هذا وقيت هذا ناس سحور مش على حاجه. اي، مرحبا بكم، مرحبا بكم انتم زاده، و bye bye. Bye.